السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم غادي نهضروا على اهم المعلومات لتربيه الطيور الباديه او طيور البطاريق. هاد الطيور هادو مسيرين بزاف، يعني كيتبعوا دغيا حيت رخاص وفي الشكل ديالهم بحال شي ببغاء صغير، والثمن ديال هاد الطيور هما كبار واجدين دايرين من 60 حتى 70 درهم، وهما صغار من 30 حتى 50 درهم على حسب السيد اللي غادي يبيع لكم. وبالنسبه للماكله كاين اللي كيعطيهم الزوال المكركب او البشنه بوحدها، وكاين اللي كيعطيهم تخليطات البيروش. الاكل المناسب هو الزوال المكركب وشي تخليطات زوينه ديال البيروش، والقفص المناسب داير من 75 حتى 80 درهم لاساسات الوكالات. وبالنسبه للاعشاش كاين العش البلاستيكي اللي داير من 10 درهم حتى 15 درهم، والعش الخشبي من 20 درهم حتى 25 درهم.